تخافش هادي ماشي بلية، هادي كاميرا مخفية، الهضرة راها ليك وليا، فرغ قلبك شوية في الطاكسي ماشي. الحاجة هذه ركبت سيارة الأجرة وين سمعت بصدور قانون ينص أن المرأة العاملة تعمل بدون أجرة، والمرأة المطلقة تخلص فقط 50% من الأجرة نتاعها، بحيث هذه الأموال تروح لتدعيم الصندوق الوطني للتقشف. يا درا واش راح تكون ردة الفعل نتاعها؟ ما نطولوش عليكم ونخلوكم تشوفوا. حاشا كريمة شوية هكا نعم. الأجرة الشهرية للمرأة المتزوجة حيث تعمل بدون مقابل، أما المرأة المطلقة فتسحب من أجرتها نسبة 50%. المرأة مزوجة والتي تذهب إلى صندوق التقشف الوطني المستحدث مؤخرا. هذا 1 افريل. لا مازال افريل يا الحاجة، رانا le 17. هذه وين مرأة تخدم وما تخلصش، هذه وين صرات هذه؟ دوك يخرجوا كاع النساء دوك تشوف. وعلاش تخرجوا يا يما؟ انا خديت la retraite مزية. اي la retraite تاعك تروح. قاعدة في الدار انا. في بصح la retraite تروح. كاع واش تدخل المرأة، المرأة يروح لخزينة الدولة، ما سمعتيش ميمة؟ اخ اخ هي ما فراتش. قال لك المتزوجة اللي عندها الراجل. المتزوجة والمطلقة. المتزوجة ينحوا لها la paie تاعها قاعد تخدم باطل. ايه. والمطلقة تخلص demi-paie، نص الشهرية واللي راجلها ميت كيف كيف. دابا حشي يسكتوا لها. انا دوكا هكذا كيما راني نقعد في الدار ونغسل الحوايج ونغسل الماعن ونطيب، دفارتي يتكسروا، شوفي دفارتي الحاجة، شوفي يتكسروا دفارتي، انا مشغل في الدار، حياتي كاع خدمة، نقعد بلا la paie بلا دراهم، ما كاش منها. كاش منها هذه بعد هذه. نقول لك حاجة، نسا كاع يخرجوا. انا نتلقوا، انا على جال هكذا نتلقوا وندي la paie تاعي. voilà. ندير له الخلع. شوف هذه هو مشكيتش، هذه عالم باسره ما دارهاش، زيد نقول لك bonne nouvelle. قال لك يدوها لخزينه الدولة يا الحاج. صندوق تقشف. صندوق تقشف لا كفاية. معليش قعدي في الدار اختي، التهي بدارك، التهي براجلك، بولادك. جات على قلبك. انا؟ جاتني على قلبي. اوه وانا مزية خديت la retraite. دوك ما كاش la retraite تاعك وما كاش. ما كاينش la retraite، ils vont pas la toucher. انا نقول لك الحاجة بلي تروح la retraite تاعك. الحاجة ما كي فاهمه والو، قلبك راه يخبط، راكي خايفة على la retraite ديالك. ممكن ما تدريش، بالك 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 حتى les retraités عودوا ما يخلصوش. دوك انا يدولي la paie كيفاش ندير؟ لا لا عمري يفرج ربي عزيزه. بصح وقال لك يدوها كيفاش ندير دوك؟ عمري والله غير يفرج ربي، ربي ما في يدو غير الخير بنتي، لا اللي الشيطان بنتي، يفرج ربي، ماني نخدمو زمان. تلقوه خلاص. لا لا ما تلقيش يا عمري، ما تلقيش. لا لا عمري ما تلقيش. كي هو يدخل عليك ويخرج عليك ويجيب لك هذيك الخبيزه خير من والو، خير من والو، والله العظيم غير خير من والو. يا الحاجة والله ما عرفت واش ندير كاع. هو الساس تاع الدار، انا نقولها لك، هو ال pilier تاع الدار. انا نقولها لك والله غير مرا بلا راجل اكتفى عريانين، بالك تقولي. بصح واش ندير دوك انا بلا la paie تاع؟ l'essentiel كي راهو حي ويدخل عليك ويخرج، قولي لي باب لا يزار باب. ماشي باب بصح ما نقدرش نقعد. لا لا حنون، انا قلت لك خمي على صحتك، تخونك صحتك، ما يخزر فيك لا الراجل لا الشهرية لا والو، انا نقولها لك. كيفاش ندير لها دوك؟ وانت دوكا كي كانت تروح لك la retraite تاعك كيفاش ديري؟ يفرج ربي، يفرج ربي، ربي عمرو ما خلق البيبان. انا نقولها لك. بصح علاه كي تبكي ميمه؟ علاه غطيني انت ما نحسش تبكي يا بنتي، بكي على صحتك. انا نقولها لك بكي على صحتك، تخونك صحتك خلاص. بصح ميمه وانا نقعد دوكا غير نغسل في الحوايج وطيب. واش عليه ولا غسلتي حوايج راكي مجاهدة على ولادك. لا لا الحاجة انا ما نقدرش يتكسروا لي دفارتي. واخا ولا خممتي على صلاتك، حنا عجلنا وطيبنا وفتنا وقرينا ودرنا، خمي على دفارتك. بصح انا دوكا ما نقدرش نعجل. قولي لي وين انت كنتي لي دفارتك، على دفارتك وما تترقيش، هذا ما كان على الماكلة نجيب لك تاكلي وما تترقيش. جيبي لي ناكل بصح. جيب لك انا. شهيت محاجب ديريهم. والله غندير لك المحاجب وندير لك المعارك وندير لك الخفاف وندير لك البغرير وندير لك البرجه، ندير لك واش غادي بنت الجزائر عمري، راني بنت القسمة. الله يبارك. وين حنلقاك انايا؟ تلقايني نعطيك ال numéro تاعي والله غير نعطيهولك. ما نحبش وما تتلقيش برك، هذا ما كان. خلاص يا بنتي نعني الشيطان. بصح الحاجة قلتي لي ديري لي البغرير وانا البغرير ما نحبوش. يا دوك هادي واكله ماينه عليها هادي. ماينه عليها. وديري لي حاجة ما نحبهاش الحاجة، ما ناكلش البغرير. ها انت واقيلا لازم لك طريحه. انا الحاجة دوك كنتي تبكي معايا ووليت انت كيما درنا لك حرنا معاك. كيف يتسمى لازم ناكل البغرير تاعك ولا ناخذ طريحه الحاجة؟ ما تاكليش بغرير خلاص، ما تاكلي والو. واش ديري لي ما تلقيش برك. واش ديري؟ ندير لك دعاوي الخير ان شاء الله ربي يسترك. معليش ندعي دعاوي الخير بصح غير تلق لي نتلق انا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد بالله. انا la paie تاعي نديها وراهو في الدار وراهو يغسل في الماعن وعندي طفله صغيرة عندها عام. فرحانة دوك يرضعها ويبدل لها les couches ويدبر راسو. وراكي فرحانة وتهضريها. ايه نهضر. والله يا بنتي سمحي لي والله ما نجيبك عروستي، زي ما عنديش نبت. سهلة ما تجيبينيش عروسه الحاجة درتي عليا. وانا وليدي ديري femme de ménage. انا عطني شوفي انا عطني الحاجة كاع. عطني منها خاطر الحاجة عبت توكل لي بغرير بالسيف انايا. وانت حبيتي بالسيف تطلقي، تاكلي البغرير ما تطلقيش. نتطلق وما ناكلش بغرير تاعك، باينة ما تعرفيش ديري بغرير شباب على هذيك كي تنسي. ويا بنتي ولا غنديرو بالشر والطبع. الحاجة نعم. على بالك بلي راجلي كان يسمع فيك كاع واش كنتي تهضري على بالك؟ قولي والله. وراه حالف فيك ها كي تهضري معاه. الو الو نعم وليدي. نقول لك حاجة طيبي لي البغرير بلا مزيتك. يعطيكم الصحة. الله يسلمك ميمتي. ربي يحفظك. يا الحاجة يا الحاجة يا ما تخافيش على la retraite ديالك، على خاطر هذا الشيء كاع ما كاش منه. ما هذه إلا الكاميرا المخفية. فرغ قلبك للموسم الثاني. يا ناس بالكم بالكم تلاق ماشي مليح. ماشي مليح التلاق، شدوا ديوركم يفرج ربي. سبحان الله. هذا ما كان. عاود الهجد وحسانة كي العادة في رمضان، طاكسي جول في كل مكان، من يطلع لك اليوم معاه مقصرين، ما تخافش هذه ماشي.